السلام مشاهدين، كي لاباس عليكم؟ بخير، نتمنى من الله تكون لاباس عليكم كاملين وعواشركم مبروكه. غنصايب معكم هاد الوصفة ديال الدنجال اللي كتجي رائعة. انا خديت الدنجال اللي غسلته من قبل وقطعته وخليت فيه شوية القشرة انا البنات، ودرت ليه 4 معالق ديال الزيت، الفلفله شوية درتها في السوبيره انا وكنسد عليه ولا ديروها في البلاستيكه. صافي داك الدنجال كنخليه يتشحر غير ديك الزويته، ما كندير ليه لا ما لا والو، كنبقى نسد عليه ونخليه يتشحر غير ديك الزويته 4 معالق نشحرو فيه البنات حتى كيتشحر لينا ويهبط لنا هذاك الدنجال. هانتوما نشحرو فيه البنات على نار متوسطه، النار قليله وما كنديرو لا ما لا والو، كنشحرو غير في ديك الزويته وكنسد عليه. راه البنات كنحيد الغلاقه باش ما يجينيش البخار على التليفون، كنغلق عليه ونخليه يتشحر وكنبقى مقيساه والنار قليله. هنا خديت الفلفله زولت فيها القشرة وكنقطعها على الشكل، قطعتها طويلة انا على هذا الشكل. الفلفله هي الخضراء قطعتها هانتوما، قطعت واحد البصله صغيرة انا قطعتها البنات، شوية الثومه حكيتها حتى 3 الفصوص ديال الثومه، شوية المعدنوس قطعته هانتوما البنات. صافي قلت ندوز معكم الوصفة لحقاش بعض الخطرات الدنجال كيبقى لينا في الثلاجة هو الفلفله وما كديروا به والو. هاد الوصفة كتجي لذيذة وكتجي زوينة بزاف. هانتوما كنقطع هذيك الفلفله. هنا غناخذ واحد الحبة ديال المطيشه اللي زولت ليها القشرة حتى هي وغنقطعها هانتوما البنات. كنقطع ديك الحبة ديال المطيشه حتى هي كنضيفها هانتوما كنقطعها هانتوما البنات. هانتوما كنقطع ديك الحبة ديال المطيشه هي قطعتها، كلشي قدامكم البنات. قلت ندوز معكم فيديو لحقاش واحد الخطرة الدنجال كيبقى في الثلاجة. صافي زدت ديك المطيشه والفلفله في داك الطبسيل وغنزيد عليها البصله وغنخلي المعدنوس حتى الاخر عاد غنضيفو، غادي نديه نضيفو فوق من الدنجال. الثومه حتى هي درتها البنات، درتو فوق الدنجال هو تشحر وهبط البنات شكون ولا. النار كتكون متوسطه البنات، النار قليله باش كيتشحر لكم مزيان. هنا غنزيد عليه ديك الفلفله والمطيشه والثومه والبصله وكنديرو يتشحر. هنا غنمشي ندير شوية العطريه البنات، غنخليه يتشحر شوية وندوز ندير العطريه، غنسد عليه ونخليه يتشحر شوية. هنا ما تشحر ليا شوية البنات، راه ما كندير لا ما لا والو، راه هي طلقات الماء ديالها ديال المطيشه، ما درت لا قطرة ديال الماء ما درتها البنات، النار قليله. هنا غنضيف العطريه البنات، ضفت الملحة هانتوما، البنات ضفت الملحة، ضفت شوية الابزار، شوية الخرقوم عرق، شوية التحميره راها البنات، شوية الكمون اللي كيعطيها اللذة ضروري منه هانتوما البنات. وكنخلط المكونات. وهنا البنات هاد الوصفة راه ما ضفت عليها لا ما لا والو، كنخليها تشحر لنا النار قليله، العافية تكون قليله ما تكونش مجهده باش كتشحر لكم وكتجيكم زوينة. هانتوما البنات حتى غتشحر ليا مزيان بالعطريه، عاد غنضيف حتى الاخر، عاد غنضيف المعدنوس يتشحر شوية، ما كنديروش في الاول المعدنوس باش كيبقى داك المذاق ديال المعدنوس زوين. هانتوما كنخليها تشحر، زدت المعدنوس راه تشحرات لي مزيان، ضفت المعدنوس هانتوما البنات. صافي كنشحرها مزيان، راه كتجي لذيذة بزاف وكتجي زوينة هاد الوصفة هادي البنات. غير ديما النار قليله باش كطيب لكم الماكلة وكتجيكم لذيذة، راه العافية ما كطيبش الا كانت مجهده. هانتوما البنات راه ملي ديروا النار قليله كتجيكم مشحره وكتجيكم زوينة وطيبة وكتجي لذيذة. هانتوما العافية كديروها مهيله. هانتوما راه طابت ليا دابا البنات. هانتوما راه كتعطيكم معلقه ديال الخشب، طيبوها بمعلقه ديال الخشب، انا ما عنديش، طيبتها بمعلقه عادية. هانتوما شحرات لي صافي، دابا غنحيدها البنات. هانتوما كنوريكم كيفاش كتجي معلكه زوينة لذيذة البنات. هانتوما كنوريكم صافي، غنطفي النار وندير نحطها. هانتوما البنات نتمنى تنال الاعجاب ديالكم بعدا. هانتوما كيفاش كتجي، انا غندير نحطها معكم البنات في التفصيل تشوفوا هانتوما كيفاش كتجي. انا قلبتها في التفصيل البنات شوفوا. صافي هنا نحطها ونقدمها، نتمنى بعدا تعجبكم وتنال الاعجاب ديالكم. هانتوما كيفاش كتجي، راه كتجي لذيذة بزاف، كتجي زوينة من الوصفات اللذيذة، والدنجال راه زوين بزاف البنات. هانتوما كيفاش كتجي، نتمنى تنال الاعجاب ديالكم. هانتوما ناكل معكم شوية، راه كتجي لذيذة وزوينه بزاف. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم وشكرا لكم بزاف، وما تنسونيش من اللايكات ديالكم فقط تشجعوني، الله يجازيكم بالف خير وشكرا لكم بزاف.